سلام سلام. تحياتي خوت، كي دايرين؟ مزيان، امور هانيه، مرتاحين، راضيين في الوالدين. انا ديما كنوصيكم على الوالدين، الوالدين تهلاو فيهم. اليوم انا وخويا منير اللي معروف في الساحة ديال قناة روبال برشلونه. المهم جينا نعاودوا لكم واحد القصة في هذا الهواء وهاد الشمس الزوين اللي كاين في برشلونه. الاخوان، واحد القصة خفيفة ظريفه. المهم يبدا معاكم منير. والله الا شميشه الاخوان هادي، والله ما تلقى في شي بلاد اخرى من غير برشلونه. والله العظيم الجو زوين، ما كاين شي ابره والو، شميشه. المهم زوينين. خلينا من شميشه منير، اليوم بغينا ندخلوا في صلب الموضوع. ندخلوا في الموضوع. المهم نعاودوا لهم القصة ديالك حتى كي جيتي من الحريق، حيت هذه القناة ديالي الناس ديما كيسولوني كيفاش جيتي، ما كيفاش جيتي. بغيتك توضح لهم كيفاش جيتي، الطريقة اللي جيتي بها. تكلم. طريقه شعيب، جيت تحت الساسيه تاع الكار، ضربت الساسيه تاع المهم الكار. منين جيتي؟ من طريق مديونه. voilà. l'agence تاع طريق مديونه تما كاينه. راه معروفة. الأولى، شارع الثانية، الجر معروف. الجر تما كاينه الساسي، المرة الاولى، الثانيه، الثالثه، الشهر الاول، الثاني، العام الاول، العام الثاني. المهم جات كنضربو كيشدونا، نضربو شدونا، اتصل الله وطلعنا في حالاتنا. المهم بنادم يريسكي المهم. وصافي ويجيب. انا كنت منير عاودت لهم واحد القصه، كنت جيت انا في الكار ونزلنا في القنيطره، حيت كان معايا واحد ما في قنيطره واحد العام. انا نزلت في القنيطره، حيت الصراحة الاخوان كنبغي ننصحكم نصيحة اخويه، راه الضريب في الكيران راه صعيب بزاف، راه فيه ال risque بزاف، واكثريه لما كنتيش كتعرف فين تضرب في القناة فيه. ياك كاينه أخا منير؟ فرفاره، كاينه فرفاره، راه مشي ضرب شي جهة. لا ماشي à part الفرفاره منير، كاين الكار اللي كيتبريسا، كيهوس يتبريسا وكيطلع. يعني الا مشيتي لواحد البلاصة جيت البواريال، فين كاين البواريال راه كيتبريسا الاخوان. الطريقة ديال اللي جا بها منير، كنتي جيتي ما بوندوليتي نزلتو في قنيطره، حتى حنا واحد النهار نزلنا في قنيطره صاحبي. نزلوني في قنيطره في طنجه، بقاو نزلوني. والطريقة اللي جيتي بها الاخرى صدقت في الكار ليش؟ في الكار، في الكار. في الكار. انت داز سكانير. سكانير كلشي داز، كلشي لا بخير، حتى لقيت راسي بخير. المهم فين نزلتي بالضبط في اسبانيا؟ نزلت في الطاليان في الاولى. نزلت في لا الطاليان. مني خرجك لاوروبا ضربتي بقيت دار اسبانيا. فيه، بقيت دار فيه. بقيتي دار فيه. الطاليان، نعم. بقيت دار فيه حتى الطاليان، خرجت نص. كنتي بوحدك معاك شي واحد؟ ضربوا معايا جوج ثلاثة، حنا بينا كامل الكار. ثلاثة بينا كل وشاد كوار. خويا منير صبرتي ها؟ ضربنا نقول يومين، ضربت فيه يومين، يومين طريق. وغادي والشا والجماعة راكم عارفين، الديوانة وصلنا والكار كيوقف وكيزيد وهادي شحال من كاين شوية الصعوبات، ولكن الحمد لله بقينا على الضربة الأولى الثانية، بقينا نضربو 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 حتى جاب الله التيسير. ومنين كتضرب جهة الكار كتعرف شي قناة تما كاينة، كاين شي قناة زوينين تما كتمشي مأمن ناعس كتلقى راسك هنايا. وكاين شي كيران، كاين شي كيران عاوتاني راه كيتبريسا. non à part كيتبريسا فاش كتضرب فيهم راه كيران كيتحلوا لهم شي بيبان تاعهم، فاش كيتحل البيبان كيتبان ال carcasse كامل تاع الكار اللي لتحت. هذا باش خاصنا يعرفها بنادم، ال carcasse كامل كيعرفوا بنادم، مول الكار فاش كيحلوا ديك البيبان اللي الفوق كيبان كلشي لتحت كتبان لهم. وكاين شي قنيجات وربي راه عماهم وراه هذاك راه كتضرب. كله وزارة. المهم قضية ماشي اجي وضرب وانا نوصل، والله لا ما حاولتي الاولى والثانية والثالثة والرابعة وتنزل في نص الطريق وكذا وتبهدي، والله لا وصلت. فهمت؟ كتقول راسك راه صافي راه غادي خطرة وقعت لي ولكن ما خمول. خصكش تفشل، شحال ما خطرة خصكش وقعت لي. بوندولي، ما خصكش بوندولي، ضرب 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 تيجيب الله. المهم هذه الطريقة كيفاش وصل بها خويا منير الغربة، ما تبوندوليش، راه كاين بعض الخطرات اللي كيردوني وكنحبس انا ال risque عاد على كتضرب ديك مدة 48 ساعة عاوتاني كيكرهوك. عرفتي مني ما كتصدقش ليا، واكثريه الا مشيت ضربت الجيور واللعيبات وكنكره ال risque، كنقلب عليه واحد الشهور ما كنكرهو، تا كنعاود عاوتاني ناس ال rythme وكنبدا نشوف الكره في البلاد وكذا والي، وكنحقد وكنشعل عاد باش كنمشي للمرسى ولا نمشي لسميت وخطيو الكيران صراحة. هو يكمل معاكم منير. لا، وانت كيما فين جات جات، كيما جات جات، كيما جات جات، كاين بنادم المهم يريسكي وصافي وعلى مولانا كيما فين ما يعطيها. طلعنا الاسفي ضربنا تما كاينه، طلعنا شحال من قنت. ما ضربتيش في الجرف؟ لا ديال مشيت للجرف الصفر ضربت لا، تما بين كاينة جديدة هو. بين جديدة وازمو. مشيت تماكينا ضربنا من تماك، ما خلينا من ضربنا. نهار الله سهل، راه سهل الله، راه جينا. إخوان. المهم بنادم يريسكي في اي طريقه. الطريقة اللي زوينه. المهم الطريقة الطريقة اللي زوينة ما فيهاش الموت. خطيرة. خطيرة. ال risque هذاك هو راه ال risque. هو هذاك ال risque. هو risque، فهمتيني؟ هذا اللي- اي حاجة كتعرض لها، ولكن بنادم يعرف كيفاش يخدم عقله، وهادي راهي ساهله. وكاين riscal عاوتاني، دابا الاغلبية تاع الدراري كيجيو riscal. يلا الدري صحابي دابا من مدريد، وباش تزعق لهم من المطار تاع مدريد. بلاتي بلاتي يا منير، اسمح لي طريقه، بلاتي. دابا خرجنا من هذا الموضوع. الاخوان، كاينه واحد الطريقة اللي زوينة ومامنه وواضحة واللي ولا كيجي بها بنادم، هذه تبعوها معايا، اللي غيحكي لكم عليها خويا منير. راه جا منا بزاف ديال الناس. هذه ماشي كنشجعوا حنا الناس، ولكن غير كفكرة هو غيقدمها لكم خويا منير، حيت كنمشيو. كاين riscal الدري عاود. صاحبي دابا يلا جاو مطار تاع مدريد، اصعب مطار. هو اش كيقطع مثلا شي كيقطع كوبا. كوبا، voilà. قطع كوبا. باش نوضحوا لك. الجزيري صاحبي، الجزيري قطع من l'Algérie لكوبا. ضرب المرة الاولى حصلوا، الثانيه، الثالثه، وهو يضرب. تعاود لهم على الطريقة صبط كيفاش شعره كان. وسط المطار، وسط الطواليت، كيعاود ليا، قال لي دخلت وسط الطواليت وصبغ شعره، والسيد تبدل لهم هذاك، ما بقاو فاهمين والو، وخرج. وكاين عاوتاني في المانيا، كاين ما عرفتش ديك الطيارة ما عرفتش فين كدير escale في المانيا. escale راه غادي تعود ال escale، راه غادي دير شي حاجة في راسك، تسخف ليهم، طيح لهم، هادي راه غادي يدخلوك تما. كاين الله. خويا منير، بلاتي باش نفهم دابا l'escale، باش يفهم بنادم، انت كتكون قطع واحد الدولة اللي ما عندهاش الفيزا، اللي ما عندهاش الفيزا. هاد l'escale كيحطك في اوروبا، وفي اوروبا انت خاصك تلقى الحل كيفاش تسلت. راه لا ما سلتيش مشيتي كوبا. ورا البرازيل، الدراري مشاو للبرازيل. وخايتي تما. هذه manière وطريقه كيقول لكم خويا منير، نشوف شي دولة اللي فيها l'escale، يا اما الالمان، طاليان، اللي فيها l'escale، يعني كيخليوك واحد 4 السوايع في المطار بما كتجي طيارة اخرى غادا لكوبا ولا غادا. وهذيك الزهقه هي بين خاصك تزهق شاب شعرك ولا طلي اللي بغيتي انت، المهم كتلقى ال manière ديالك. ورا دير اي ولا ضرب روحك. حاجة ولا ضرب روحك. بغيتش انا نقول لبنادم يضرب راسو، راه ضربتي راسك ديك الساعة يجوك urgence. غيهزوك urgence. المهم انت لك شي كاميكاس ومفرق عليك راسك وطايف في البلاد، شرق لحمك وصافي، الطيارة زادت بقيتي تما. هذا كفكره، حنا راه ما كنشجعوش وما كنأيدوش على الضرب والجرح، ولكن هذه هي ال manière ما الوحيده. بعقلو خدم، ما بعقلو صدق زاق لهم تماك مع voyage. هي راه تزهق تزهق. هادي يزاق لهم يعرف. ودابا نزيدكم، راه شي بلدان راه حيدوا الفيزات مع المغرب، حيدوا الفيزات. بحال شي خمر. ما عقلتش على دوك بعدا، كاين راه لاصقينا. فيديو الاخر نتذكروا. لاصقينا هما حدا اوروبا، فوق كتحطك الطيارة كتخرج من ديك البلاد، كتضرب على رجلك كتدخل اوروبا. راه هما راه في دول البلقان. دابا خوتي خاصكم تعرفوا واحد القضيه، راه الحريق راه ما بقاش صحة ونقص المرسى وكذا، ولا بالعقل، راه ولا بالعقل. خدم عقلك، خليني من الزودياك تشارجيا وغادي ومكالي معاك الزطله، غادا معاك الزطله وانت ما عارف والو، راه يديروك bande. راه الزودياك تشدت وفيها بنادم وفيها الزطله، راكم معاه bande. واغلبيه كيديروها، راه كيزهقوا واحد جباكي وكذا ومعاهم بنادم، كتولي غادي فيها في حياتك، تولي تضرب يومين، تولي ضارب 25 عام، bande internationale، trafficante internationale. المهم منير يخدم. عندك كتخلص رزقك وكيطلعوك في الباطيره، ومن بعد راه كيمشي لك رزقك تم غادي للحبس. وغادي نلعب bande هذيك trafficante internationale، ما تصدقش من 15 اخويا. هادشي علاش كنقولوا لكم هادشي، راه ولاو حريق بالعقل، مثلا على سوريا، على العيبات كذا، راه كاينين طرق زوينة. الدراري عاوتاني راه جات باطيره، وراه داك بنادم ما يسوقش. يعطيو يسوق ولا شي حاجة. ولا يقول ولا دير فيها التعايق زعما تبغي تسوق ولا هادي، هذيك راه كتجري في 10 في 11. 20 هذيك. هذيك راه شنو محاولات بحال كدير الناس غيفوتوا في البحر. محاولة القتل وصافي، غنمشي في البحر. يعني عمرك تسوق ولا هادي قال لك سوق، قول لي خو خطيني ما كنعرف والو، فهمتي؟ وراه يجيبوك ماشي صافي غتشوف la marine وتطلق ال guidon. راه اللي معاك يعطوك. والله تياكلوا قتله تيجبدوا. اللي غاديين معاك راه هما. افكار كنلوحوهم لكم الاخوان، تعاونوا معنا بال like و j'aime وهادي و partager باش نوصلوا ال message للاخوان وقدموا من هذا المنبر. نقدروا نقولوا كلمة منير اخيرة باش نساليو اللي هاد بغى شي الفيديو. حاجة يكتبها لينا، بغينا نتعاونوا ما في سبيل الله، ما يعطينا ما نعطيو. حنا راه ماشي الهدف ديالنا باش نديروا معاكم الفلوس هنا ولا هادي، حنا عندنا واحد الافكار اللي عندنا مغروسه في دماغنا، هذاك الشيء اللي عارفينه، هذاك الشيء اللي بغينا عارفينه. نوصلوه وشي تجارب بغينا نقولوهم لاخواننا. كلمة اخيرة خويا بنادم منير. اللي عارف شي بلاصة وراه يكتب لينا في commentaire وهادي ومرحبا به، وراه باغي شي حاجة، محتاج شي لعيبة ولا قدم لهم تحية منير باش تساليو الفيديو. الله يعزكم. من هذا المنبر الاخوان كنقولوا لكم ديروا لنا like و j'aime وتعاونوا مع الشركة شي حاجة وحنا مرحبا راه الاشارة. كتبها لينا. والسلام عليكم.